من 20 مسؤول، وانا قاعد وهما كلهم هكا دايرين، وكل واحد ياخذ الكلمة ويتكلم. بالحق شكيت لحظة اللي مانيش عادل زهمول، اللي انا ما نعرفش اقوى حكم في العالم، وكل واحد يحكي على الخصال نتاعي. ذوما المسؤولين نتاعنا راهو يحكيوا على الخصال، وانا بالحق مانيش فرحان بقدر ماني متاسف على ضعف الشخصية نتاعهم. مو انت كي بديت معامل حليت بحث، حل بحث جدي وكمل، معناها شوف انا وقتاش ولا كيفاش الموضوع تسكر complètement وتعطى لي ماتش من غدوه، ماتش قال لي باش تترينا بيه، فهمت؟ ماتش وقتها c'était القروان ونسيت شكون اخر، وبعد الماتش نسافر نمشي نعمل match international، فهمت؟ معناها تبدلت من هكا لهكا.